انت حبايب قلبي، خش اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس. بحبكم. اخلص يا عايز ايه؟ الحقني يا ابو الصحاب، انا شكلي كده اتلبست ولا ايه؟ يعني ايه اتلبست؟ مش عارف يا زماز، انا بيحصل لي حاجات غريبه. طب انت فين كده؟ انا كنت في البيت بذاكر. وانا كمان بذاكر، تعالى ذاكر معايا. بس كده؟ ها اكون عندك. سلام. الشبح رجع تاني، الشبح رجع تاني يا لهوي. شبح فين الحيوان انت؟ انا شبح من يوم. انا اسف حقك عليا يا حنجوم. طب اتنين ندخل، يلا ادخل. شكرا يا حنجوم. انت جيت؟ اهلا يا ابو الصحاب. اسكت يا زمان، ده مش عارف ايه اللي حصل لي النهارده. انت ايه اللي حصل لك النهارده يا ابو الصحاب؟ لا يا عم، مش عايزك تيجي الحلقه، انا عايز اذاكر عشان الامتحانات. ايوه عندك حق، الامتحانات على الابواب. ام الصحاب، شايف اللي انا شفته ده؟ ايه يا عم؟ مفيش حاجه يا عم. يا عم اهو. بقول لك ايه يا عم، انت فكك من اللي انت فيه، خلينا نذاكر. ماشي يا عم، انا مش عارف ايه اللي جرالي النهارده. يا لهوي. عفريت تاني، الحقني يا ابو الصحاب، الحقني. انت فين يا حيوان؟ انت محدش حبك فوق من البيت ده ولا ايه؟ تعالى. Sorry ass DJ.